إلهنا، أشرقت بنورك السماوات وأنارت بوجهك الظلمات، خضعت لك رقابنا وخشعت لك قلوبنا لتدخلنا في رحمتك وتكرمنا بعزتك وتنظر إلينا نظرة تجبرنا بها يا كريم. إلهنا ما أصغينا إلى حفيف شجر ولا ترنم طائر ولا خرير ماء إلا وجدناها شاهدة بوحدانيتك دالة على أن ليس كمثلك شيء وأنك غالب لا تغلب عدل لا تجور.